وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكثير من الإخوة في هذه الفترة يتساءلون إن كان من الممكن القيام بتحميم أو برش الطيور بالماء في فترة الشتاء، أي في فصل الشتاء عندما يكون الجو بارد. هل يمكن تحميم الطيور أم لا؟ الطريقة سهلة، وسوف نتبع كل الخطوات التي يجب اتباعها لتحميم الطيور دون أن تمرض أو دون أي عوارض أو مشاكل بعد الاستحمام. أول خطوة هو التأكد من القيام بإغلاق كل النوافذ الغرفة، والتأكد من عدم وجود أي تيارات هوائية في الغرفة، لأنه رغم برودة الجو كما تشاهدون هنا في الغرفة، فدرجة الحرارة الآن هي في حدود 14 أو 13 درجة مئوية سلسيوس. والآن سوف بعد التأكد من إغلاق كل النوافذ وأبواب الغرفة، رغم برودة الغرفة فلا مشكل في برودتها، المهم التأكد من عدم وجود أي تيارات هوائية في الغرفة حتى لا تبرد الطيور عند الاستحمام. لتجهيز الماء بسهولة فنقوم بملء القارورة بماء الصنبور، ثم نأخذ خل التفاح إذا رغبتم في ذلك أو الحلبة. تقوم بإضافة ملعقة صغيرة هذا الرشاشة كان خاص بالدواء الفاش، قمت بتعقيمه والآن أستعمله لرش الطيور به. الآن قبل الرغبة في تحميم الطيور نقوم بإزالة المأكلات وكل شيء يمكن أن يتبلل في القفص. المفضل إزالة كل شيء حتى لا تظل تتعفن خلطة البيض أو عظم الكالسيوم أو الصبيط. أيضا نقوم بإزالة الدرج الخاص بالقفص حتى عند الرش لا يجتمع الماء في أسفل القفص فيبرد القفص على الطيور. عند ذلك نقوم برش الطيور. إذا قامت الطيور مثلا هنا الكوكتيل، إذا قامت بفتح جناحيها فهي ترغب في الاستحمام، لكن إذا لم تقم بفتح الجناحين فذلك يدل على أنها لا ترغب في الاستحمام. في تلك الحالة لا يجب الإكمال في رش الطيور. من الأحسن دائما القيام بالرش من الأعلى حتى نتجنب الرش على أنف أو كير الطيور، حتى لا نتسبب في دخول الماء مباشرة في المجرى التنفسي للطائر. كما تشاهدون هنا فالطيور كلها تريد أو ترغب في الاستحمام. في هذه الفترة لا نقوم بتحميمهم بشكل كامل، نقوم برشهم فقط لحظات بسيطة. لتنظيف الريش وللتبليل البسيط فقط دون تبليلهم لدرجة كبيرة. هاي الآن
قمنا برشهم بشكل جيد وبدرجة أو مستوى كافية للتحميم. الآن سنقوم بإيقاف الرش. ثم تحضرون قطعة قماش لمسح سلك القفص. أعلم أن الطيور ستخاف من قطعة القماش، لكن يجب أن نقوم بمسح السلك حتى لا يبرد على الطيور أكثر. وهي في نفس الوقت تعتبر تنظيف لسلك القفص. دائما نبدأ من الجهة الأمامية لأنها تكون الأنظف في القفص. الآن قد انتهينا، ثم نعيد إعادة المأكلات وأرضية القفص. أنسى ذكر كما ذكرت في المقاطع السابقة أنه لا يجب القيام بتحميم الطيور التي لديها فراخ، لأنه في هذه الفترة تحتاج الفراخ للحضانة فقط. وعندما تبتل الأنثى أو الذكر في هذه الفترة، خصوصا في فصل الشتاء، لا تحتاج الطيور للبرودة، فيمكن أن يسبب ذلك مشاكل في مرحلة حضانة الفراخ، أو أيضا في مرحلة حضانة البيض في الفترة الأولى قبل ميعاد الفقس، أي في الأسبوع الأول أو الثاني عند وضع البيض. لكن يمكن توفير حوض استحمام للطيور التي في مرحلة فقس البيض، أي قبل ميعاد الفقس، لكن دون وجود فراخ، لأن التحميم قبل فقس البيض سيساعد البيض في تسهيل أو في ترطيب القشرة، فتكون القشرة سهلة التقشير أو الكسر من قبل الفرخ داخل البيضة، فلا يكون هناك مشكل كبس البيض، فلا تموت الفراخ منحصرة داخل قشرة البيض الصلبة. وخصوصا في فترة فصل الشتاء تكون الرطوبة مرتفعة أو أحيانا منخفضة على حسب طريقة رعاية المربي بطيوره ونظامه الغذائي الخاص به.